Prosesi Khatmil Quran. Salli ya man
القرآن
Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Law ta'lamuna ilmal yaqin. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa
والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnah. Minal jinnati wan nas. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. La mubaddila li kalimatih. Wa huwas sami'ul alim.
siratal ladzin siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalika
للسلامة والبركة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. آمين يا الله. آمين يا الله يا رب العالمين. آمين يا الله. آمين يا الله. آمين يا الله يا رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخر والسلام تبارك وتعالى عن صحبة أصحابه أجمعين. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. ونزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اللهم اجعل حياتنا يا الله المسلمين وآخرة يا ابن الآمنين وثبت أقدامنا على صراطك المستقيم. اللهم اجعل قرآننا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا في القيامة شافعا وعلى الصراط نورا في الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. اللهم أصلح دنيانا يا الله الذي وعصمة أمرنا وأصلح لنا يا الله الذي معاشنا واجعل آخرتنا يا من المتقين واحشرنا يا الله في زمن النبيين والشهداء والصالحين وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا سهل أمورنا وحصل مقاصدنا واقض حوائجنا في الدنيا والآخرة. اللهم صل وسلم الرحمة وكاشف الغمة وعلى آله وصحبه يوم القيامة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واجعل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله. آمين يا الله يا رب العالمين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسر القرآن العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.